السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفية صنع أعشاش الطيور، طيور باجي أو الزيبرا كيف تلاحظون معي. هذا هو الPVC، كنسميوه القادوس. هذا الرقم 100، الرقم 100. كيف كتشوفوا معايا أنا اختاريت 16 سنتيم، وكيف كتلاحظوا معايا غادي نشد هاد الPVC وغنحطو على واحد الخشبه بحال هكايا، وغندير من الداخل الدائره، غنديرها من هنا ماشي من هنا، هنا لا من هنا، باش قطعنا الخشبه تجينا هنايا عبار مع هاد الفم. كيف كتلاحظوا غندير على الخشب واحد الدائره هكا كيف كتشوفوا معايا، هي هذه، ها هي كيف كتلاحظوا معايا، هي هذه الدائره. وبعد ما غنقطعها غتولي بحال هذه كيف كتشوفوا معايا، ها هي غتجي فيها عبار، كيف كتلاحظوا معايا جات عبار، هي هذه. غنقطع واحد جوج قطعات، ومن بعد غندوز للمرحله الثانيه ان شاء الله وغادي نوريكم. وبعد ما الخوت قطعنا الPVC، شدينا العود ديال الخشب نديرو ليه القاع تحت ديالو، كنشدو الشمع كندوروه على هاد البلاصه. كتلاحظوا معايا هاد الفردي ديال الشمع ديال السيليكون كندوزوه من هاد البارتيه كامله، هاد الحاشيه، هذاك التقابيل اللي كيبقاو كاملين كنسدوهم باش ما يدخلش لينا الفاش هنايا والدمل والحشرات. كتسد كامله هادي كيف كتشوفوا، كندوروا عليها كامله بهاد الطريقه كيف كتشوفوا، هاي كامله دورت عليها من الداخل. ومن بعد ما تكرم غنحكوها بالقاعده الحرش، طريقه راه جميله. من الداخل ندور واحد الدائره من الداخل، التقابل اللي كيبانوا باش ما يبقاش ليا هنا الفاش هنايا كيف كتشوفوا الخوت. واحد القلم شارجي به هذوك الاماكن اللي فيهم يبين ليا فيهم ثقب. شوف كيفاش كتلاحظ كلها تسودات، كيبقاش شي منطقه اللي غادي كتبان ليا خاويه اللي غيتجمع ليا فيها الفاش او الجمل كما كنسميوه. وما انا كنحاول نتكلم باللغه العربيه مخلطه، المهم هذاك الشيء اللي كيقول لي راسي كنقولو انا. ما نشد ورقه ونبقى نعرض عليكم حافظ هذاك الشيء اللي في قلبي كنقولو، هذا الشيء اللي غادي نبقى نقول لكم انا. باش نبدا نشد ورقه ندير كتابه ونزوق عليكم. المهم الشيء اللي كيقول لي راسي كنديرو انا، الشيء اللي كنرتاح ليه كنديرو الحمد لله. وهاد النصيحه بغينا نعطيوها للناس، هذا راه مفيده دير الطيور، تقدر ديرها حتى في السطح عندك، كاع ما مربيش الطيور تصاوبها وديرها للطيور العاديه عندك اجر فيها. وهذا خوت كيف كتشوفوا، انا حاولت نشارجي كاع الثقب اللي كاينين باش ما يبقى حتى شي، ما نخليش شي فجوه فين غادي يدير الفاش، فين يتجمع. المهم ما نبقاش نطول عليكم في الفيديو، حتى بعد ما نفينيها وندير لها الطيله ديالها وغنعاود نشرح لكم مازال بالتفاصيل الغطا ديالها كيفاش يتحل ويتسد لا بغيت نطلع الطيور. المهم خليو حتى نوصلوا لهاديك المرحله. كيف كتلاحظوا معايا الخوت، انا نقوموا بالصباغه ديالها. كيف كتلاحظوا معايا هي هذه، نضربوا لها الصباغه ديالها ومن بعد غنوريكم ان شاء الله. شوف بيسطولي، بعد البيسطولي الالوان لون بيض، بسم الله.
نظام التحريك ديالها. كيف كتشوفوا معايا الخوت وصلنا للنهايه. هذا هو الشكل اللي حصلنا عليه ديال الاعشاش. بالنسبه للعش هو هذا، من تحت درت ليه الشمع ديال فردي ديال المسدس ديال السيليكون، شديته من هنا. هنا غندير العود باش يولي يوقف عليها الطائر باش يدخل. بالنسبه لبغيت نطلع على الفراخ وداكشي كيفاش غادي ندير، غادي نخشي صبعي من هنا نورك على هاد البواطه كتطلع بحال هكا وكنطلع العش. كيف كتلاحظوا فاش كنسالي كنسد، ها راه كتبقى مزيره كيف كتلاحظوا معايا انت شتي. نديرها بصبعي والطائره ما يقدرش كاع هاد القوه كامله باش كتمزيره وبالنسبه للرشاشات ديال السباقه كنستعملوا هادو كيف كتشوفوا الخوت. هادو هما باش درنا الطيلاء والصباغه الاعشاش، وراه كتخص على حساب الالوان اللي كتبغي انت راه كدير. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ديروا جيم والاشتراك في القناه وهذا الحجم ديال الثقبه على حساب الطائر وعلى حساب البي في سي. الا بغيتي الدائره كبر منها كتستعمل بي في سي كبر من هذا. السلام عليكم.